العجين هذا السحري غادي تحضري ألذ goûter سهل وسريع واقتصادي وغير مكلف. نخليكم مع طريقة تحضيره فرجة ممتعة، وما تنساوناش من واحد like للفيديو. اول حاجة في اناء غادي ناخذ بيضة واحده، كيس من الفانيلا، ربع ملعقة صغيرة من الملح، ملعقة كبيرة من السكر الخشن او سكر حبيبات، معلقه صغيرة تكون عامرة تاع الخميره ديال الخبز على حسب الجو. المهم هنايا غادي نخفقوا المكونات. كناخذوا هنايا كاس الا ربع من الحليب اللي كنكونوا دفيناه. هنا كتخلطوا مزيان ديك البيض مع الخميره حتى كيتجانس لكم، عاد كتضيفوا الحليب. صافي، هنايا غادي نضيفوا الحليب وغادي نخلطوا المكونات، ثم الملح كما قلت لكم، وغادي نخلطوا مرة اخرى. غادي نضيفوا 300 غرام ديال الدقيق يكون مغربل بلا خميره كيميائية، فقط بالخميره ديال الخبز. صافي، هنايا بعد ما عجنت المكونات وتجمع ليا العجين، فغادي ناخذ ملعقة كبيرة تكون عامرة نتاع الزبدة، وكنحاولوا ندخلوها في العجين شوية بشوية حتى كتجمع لينا وكتولي لينه بهذا الشكل هذا. غادي نغطيها، نخليها تختمر ليا لمدة نصف ساعه. ودائما الخميره على حسب الجو، الا كان عندكم البرد فاستعملوا ملعقة كبيره. صافي، هنايا غادي بعد ما خمرت ليا رجعت ليها، كنفرغوها من ديك الهواء اللي كيكون فيها، ثم كنوضعوها في سطح العمل وكنرشو الدقيق باستعانه بالدقيق. شو كي كتكون لينه والعجينه يا سلام، رائعة رائعة رائعه. ممكن تحضيرها باي نوع ديال الفطائر، كتجي رائعة جدا. صافي، هنايا غادي نطلقوا العجينه، ما تكونش رقيقه وما تكونش غليظه. وصافي، هنايا كتاخذوا هاد الزلافه هادي وغادي نشكل دوائر على حسب الحجم اللي بغيتو نتوما. انا استعملتها بحجم متوسط، دوائر اللي هما متوسطين. بعد ما كملتهم فخليتهم يختمروا لينا، غطيتهم وخليتهم يختمروا ليا لمدة ربع ساعة اي 15 دقيقه. وبعد مرور 15 دقيقة فخليت الزيت تسخن ليا وكنوضع les beignets تاوعنا بهذا الشكل هذا. شوفوا كي كيجيو منتفخين وعرفتيهم ما كيشربوش نهائيا الزيت. هاد الطريقة هذه عمركم ما غادي تستغناو عليها. صافي، هنايا شو كي كيجيو فارغين من الداخل، وكتعمروهم بالكريمه ديال ال pâtisserie او بالمربى او بالشوكولا، فكيجيو هايلين بزاف. وصافي، هنايا غادي نفندوهم في شوية ديال سنيده او الكوك او اللي عندكم متوفر في المنزل، زين كيبقى لكم اختياري. وهنايا رانا تحاولوا انكم توضعوا واحد الحفرة صغيرة مع جنيب، اما بالقمع او بالموس او بالقطيب نتاع العود ديال الشوا. وصافي، هنايا كتديروا المربى نتاعكم. وصافي، كان هذا هو الشكل النهائي نتاع les beignets نتاعنا، كيجيو هايلين بزاف. ونتلاقاو في وصفات اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم.